في عصر الاي اي مش اللي بيعرف يكتب كود هو اللي هينجح، اللي بيعرف يوجه الاي اي هو اللي هينجح ويبقى بروفيشنال. التست دريفن ديفلوبمنت عشان اتاكد ان الاي اي طلع لي كود شغال وصح، والاركتكتشر ديسيجن ريكورد علشان اخلي قرارات المشروع بتاعتي واضحه وثابته ولاي حد يقدر يشتغل بعدي. لو بتستخدم كلود كود وكيرسر وبتخليهم يكتبوا لك الكود للمشروع بتاعك وفي نفس الوقت مش بتستخدم التي دي دي والاي دي ار، فانت بتضيع جوده مشروعك. ودي الحلقه الثانيه من سلسله باي كودنج يبقى تسمع. زمان كان الديفلوبر هو اللي بيكتب الكود، دلوقتي الاي اي بيكتبه في ثواني. طب ازاي اتاكد ان الكود ده صح؟ هنا يجي دور التي دي دي، وهو اختصار لتست دريفن ديفلوبمنت. ده معناه انك بدل ما تقول للاي اي اعمل لي فيتشر، لا انت بتقول له اعمل لي ريد مي فايل تيست دريفن ديفلوبمنت فايل، وده بيكون فيه كل التست كيسز اللي انت ممكن تحتاجها وانت بتنفذ الفيتشر، وبعدين تقول له ابدا يكتب الكود. هنا انت بتخليه يقلل اخطاء كتيره جدا ممكن تطلع، وانك بدل ما تقعد تقول للاي اي اعمل لي الفيتشر دي، طب خلي بالك ده الانبوت مش شغال، طب خلي بالك ده الزرار في مشكله. هنا التي دي دي بيعالج المشكله دي. وخلي بالك التست دريفن ديفلوبمنت دي الطريقه اللي شغال بيها كل الاي اي موديل الذكيه اللي بتبقى في السبسكريبشن بتاعتك في كلود او كيرسر وبتدفع لها فلوس كتير. فانت لو قلت للاي اي او قلت في البرومبت بتاعك للاي اي انك اعمل لي تست دريفن ديفلوبمنت كويس، هيبدا بدل ما تقول له نفذ لي الفيتشر، لا هيعمل لك التست دريفن ديفلوبمنت وتبدا ان انت تنفذها باقل او يعني اقل موديل ممكن يكلفك. ونيجي لتاني حاجه وهي الاي دي ار. والاي دي ار هي اختصار اركتكتشر ديسيجن ريكورد. وهنا انت بتقول للاي اي انه يوثق كل حاجه انت بتعملها في المشروع، او توثق التك ستاك اللي انت بتستخدمه. ايه هو التك ستاك؟ التك ستاك اللي هو انا استخدمت داتابيز سيكوال سيرفر ليه، استخدمت باك اند دوت نت مثلا ليه، استخدمت ريدس ليه. وده بيوثق القرار بتاعك، لان اي برومبت جديد انت بتبعته للاي اي خلال السيشن بتاعتك في المشروع بيبدا يغير اتجاهه. الاي دي ار هيخليه ما يغيرش الاتجاه بتاعه ويفضل شغال على كل ديسيشن انت خدته. وده طبعا بيساعد اي ديفلوبر او اي ديفلوبر هيفايب كود تاني، او اي ديفلوبر هيشتغل بعديك في المشروع هيبقى عارف احنا ليه استخدمنا الاي دي ار او الاركتكتشر ديسيشن ريكورد. هو بيبقى عباره عن ام دي فايل جوه المشروع. وعصر الاي اي مش اللي بيعرف يكتب كود هو اللي هينجح، اللي بيعرف يوجه الاي اي هو اللي هينجح ويبقى بروفيشنال. التست دريفن ديفلوبمنت عشان اتاكد ان الاي اي طلع لي كود شغال وصح، والاركتكتشر ديسيجن ريكورد علشان اخلي قرارات المشروع بتاعتي واضحه وثابته ولاي حد يقدر يشتغل بعدي. ودي كانت الحلقه الثانيه من سلسله فايب كودنج يبقى تسمع. باي ليرن كود اكاديمي، طريقك للانطلاق.